السلام عليكم خوتي خواتاتي عشاق اثاث ثقه، كيما عودناكم دائما كاين جديد. اليوم جبنا لكم chambre La Gazelle اللي خرجت ثاني قوه، الله يبارك. كيما داروا الطلبيات المشاهدين تاعنا وحبوا les pieds Gazelle، اثاث ثقة وفرت لكم la chambre La Gazelle اللي خرجت قوه، الله يبارك. خوتنا خوتي خواتاتي ضربوا عليها لمحه وما نشرحها لكم ان شاء الله. خوتي خواتاتي بعد ما ضربتوا عليها لمحه، هذه La Gazelle اللي خرجت blanc finition تعرفوها عندنا، هذه عند اثاث ثقه la finition toujours حنايا la base تاعنا هي la finition. خوتنا la garde-robe تاعها اللي درنا فيها 2 متر 35، العلو تاعها فيه 2 متر 20، درنا فيها تربيبان منزلقه. الباب تاع الوسط هنا خدمناها design ب l'incision ثاني خرجت قوه، الله يبارك. toujours اثاث ثقه توريكم باللي la finition عندنا هنايا خوتي حاجة من نوع الرفيع. خوتنا نبداكم بالباب الاولى، بسم الله. الباب الاولى اللي درنا فيها ثلاثة les étagères. كي نقولوا ثلاثة les étagères نقولوا اربع طبقات، واحد زوج ثلاثة اربعة. خوتنا الله يبارك تلفت خيرك. يلا خوتنا poignée toujours بال bois، هاوليكم خوتنا يخرج متلاصق مع الباب، هاوليكم خوتنا بال noir. نروحوا للباب الوسطانيه خوتنا اللي فيها la garde-robe، هاي لكم خوتنا درنا هنا فيها طاجيره، هنا تجي tringle ديالك داخل côté فيه 60 على جال les costumes les tailleurs باش ما يتكرفسوش خوتنا. و toujours هنايا الباب تاعها الزجاج تاعها ب l'incision، حاجة الله يبارك متقونه. نروحوا troisième porte و toujours رايه تركيه خوتنا، هاي لكم الباب تاعها حاجة الله يبارك. toujours نزيدو نروحو من هنايا troisième porte درنا فيها trois les étagères. كي نقولو ثلاثة les étagères نقولو أربع طبقات، واحد زوج ثلاثة أربعة. خوتنا la finition وتشوف من برا تشوف من الداخل. خوتي خواتاتي بعد ما شفتو la garde-robe تاعها نروحو les lits تاعها، les lits تاعها اللي خرجت simple banc. هنا درناه بال capitonnage في ال rose خوتنا، le cadrement كاع bois rouge، le petit dossier تاعها هاوليكم خاوتنا خد simple banc يخرج متلاصق مع la garde-robe و la coiffeuse les tables de nuit مرفوده على الارض. و toujours banc تاعها نخدموه 1 متر 60 على 1 متر 90. les tables de nuit تاعها خدمناهم pieds Gazelle خاوتنا، هاليكم درنا فيها tiroir، هنا قاعة زجاجيه في ال noir خرجت الله يبارك. نروحوا la coiffeuse تاعها، la coiffeuse تاعها اللي خرجت تحفة الله يبارك. و toujours pieds Gazelle هاوليكم خاوتنا درنا فيها cinq tiroirs toujours هي تركيه. و toujours قاعة زجاجيه في ال noir تخرج متلاصقه مع les tables de nuit، درنا فيها motif شباب بزاف خاوتنا. هذه هي la chambre La Gazelle خاوتنا، هذه chambre La Gazelle اللي درناها ب 14 و800 فيها النقل والتركيب على 58 ولاية. خوتنا واش نقول لكم، ان شاء الله هذه La Gazelle تكون نالت الاعجاب كيما عودتكم دائما كاين جديد. خوتنا واش نقول لكم، انتم عاونونا ب les j'aime وال partage، اثاث ثقه في خدمتكم 24 ساعة على 24 ساعة. خوتنا زيدو ن proposer لكم le parc، le parc هذا اللي درناه toujours 3 مليون 500. واش فيه خوتنا؟ فيه matelas D 30 sommier coffré porte-manteau زوج مخايد مسند وبوف تاع عليه au lieu تاني تخلصوا 5 ملايين عند اثاث ثقه تدير 3 مليون 500 برك. خوتنا واش نقول لكم، ان شاء الله هذه السومه تكون نالت الاعجاب. اي حاجة اتصلوا بنا، اثاث ثقه في خدمتكم 24 ساعة على 24 ساعة. خوتنا واش نقول لكم، بعد الكلام كاين السلام.